سلام البنات، مرحبا بكم عندي. اليوم راح نهضروا على les crèmes hydratantes. ان شاء الله زوروا لي، تنساوش like، share. الاشتراك اذا عجبتكم قناتي، نتمنى تعجبكم. انا قناتي متنوعة، كل خطره ندير فيها حاجة، ان شاء الله تعجبكم كامل. مرحبا بكم عندنا. في واحد يخدم معنا. Les crèmes hydratantes عندنا بزاف، كاين بزاف انواع واشكال les crèmes اللي كاينين. انا نستعمل هادو. Bon، بسم الله بسم الله. راح ندير لكم فيديو على كريم الترطيب. كريم الترطيب نستعملهم انا. هاد الكريمات تحطيها على وجهك للترطيب، سواء في المساء او في النهار. عندنا هاد الكريمات بيبانتين، بيبانتين crème pour les adultes. هي كي هنايا عندنا في بيبانتين عندنا بزاف انواع تاع les crèmes، عندنا بزاف تاع les crèmes. عندنا هذا تاع les bébés نستعملوه لاماكن حفاظ لي تاع les bébés، وين تاع les bébés يستعمل هذا. ما يستعملش الوجه لانه ثقيل شوية على الوجه، يستعمل اماكن الحفاظ للاطفال ثقيل. انا بكل صراحة نستعملو للشفايف، نستعملو التشققات الاقدام، نستعملو مليح بزاف للشفاه، يرطب مليح ويرجعهم وردي مليح بزاف هذا. وعندنا ثاني نوع اخر من البيبانتين اللي هو خاص بالشفاه، عنده هذا الخط هذا يكون فيه، يكون وردي خاص بالشفاه. هنا يكون وردي خاص بالشفاه، spécial للشفاه يستعمل. هذاك تقدري تستعمليه للشفاه، يعطي لون وردي للشفاه، وتقدري تستعمليه حتى تحت الغوج باش ما تضركش الغوج كي تكون ناقصه ماركة ماشي مليحة. Même هذا تقدري ديريه، حتى ديريه وديري عليه الغوج، ديري عليه الغوج ما يتنحاش. نستعملوه في الليل، خاطر ماكش الليل تقعد مده طويلة. الصباح تغسلي normal، تلقاي الشفاه تاعك وردي مليح مليح. انا اليوم راح نقول لكم على هذا hydratante. انا البشرة تاعي جافة حساسة، نستعملو بزاف. كنت نستعمل اورياج، اورياج حتى هو ثاني مليح، نستعملو للترطيب مليح ثاني، حتى هو مليح hydratante. ومن بعد وليت نستعمل هاد الكريمة، هاد la crème ها هي pour adultes مليحة. اني نستعمل فيه هذا، نستعمل فيها وقريب يخلص، واني زدت جبت واحد ومازال جديد اهو. نستعملو في الليل، نستعملو في النهار، مليح، ننصحكم به تستعملوه، مليح بزاف للبشره، ما يضرش، ما فيهش، خفيف بزاف على البشرة. كي ديري على البشرة تاعك تشربو عادي، ما يبانش بلي درتي، وترطبها لك، ومليح بزاف بزاف بزاف. ننصحكم تستعملوه اذا لقيتوه، يتباع عند les pharmacies. هذا موجود دائما، هذا دائما نلقاه، دائما موجود عند les pharmacies. هذا شوي ناقص، شوي ناقص. اللي عنده حبابة في الخارج، في فرنسا ولا، انا جابوه لي حبابي من فرنسا. هكا تقدروا تستعملوه دائما ليلا ونهارا، ننصحكم به. هذا هي، شكرا، نتلقاو المرة الجاية ان شاء الله، مع السلامة.